متابعينا وفيا، مرحبا بكم في محلات جلال للديكور. امي الحبيبه، امي الغاليه، خالتي مدام، جدتي الحنونه، عمتي الانيقه. فيديو تاع اليوم راح يكون فيديو متميز في عالم الكاطو. على كل حال جبنا لكم طوابع مخلطه، كل وحده واش تخدم، كل طابع والنوعيه تاعو، كل طابع واش العمل تاعو. نبداو على بركة الله ونشوفوا الطوابع اللي عندنا بصفة عامة كامل. عندنا موديل كيما هكذا، هاوليك يجي série complète، ها تجي فيها بزاف، هذه مخلطه على كل حال ب 25000. ها فيها واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية، ثمانية أشكال مختلفة متنوعة. ها الله يبارك ما شاء الله، كل واحدة كيفاش تجي فيها. هذه الثانية الأحمر ولا موف ولا كل واحد واش يحب، هذه ب 25000. عندنا موديل كيما هذا، هاوليك فيه واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة، 25000 ثاني. ها أشكال متنوعة جميلة أنيقة لصناعة الحلويات. عندنا موديل كيما هكذا، هذا ب 20000. راح نحاولوا هذه الايام نوفر لكم بزاف les modèles تاع الكاطو، جميع ما مستلزمات الحلويات راح نوفروها بربي ان شاء الله. هذه ب 20000، هاي فيها زوج ربعة ستة ثمانية ب 20000، الاشكال مختلفة. عندنا هذو تاع السوفلي، تاع السوفلي كاين موديل جدد وكاين موديل يعني تعودنا نشوفوها. هاي ليك عندنا موديل كيما كيدير 15000 صغير الحجم، هذو كامل 15000. عندنا série كيما هكا ب 35000، فيها ربع قطع صغيرة متوسطه وكبيره وكبيره خلاص، هذا يديروا 35000 هاوليك. وعندنا موديل جديد هذا، هاو يجي فيه زوج، واحد كبير واحد صغير، هذو يديروا 25000، واحد كبير واحد صغير. يعني الحاجة مليحة جديدة، نبدلوا شوية، تعودنا غير المدور، هذا يجي مثلث. عندنا موديلات كيما هذو يجي deux pièces، هاهم ليك يدير 25000 deux pièces، حتى هو تاع السوفلي، كان شكل ورده وشكل قلب، كل واحد واش يحتاج، كل واحد واش يحب. عندنا موديل ثاني كيما هذا، هاوليك موديل جديد حتى هو، هذا حجم كبير يدير 25000. عندنا ثاني الصغار كيما هكذا، يجيو ثلاثة مع بعضهم يديروا 10000. كاين هكذا وكاين هكذا، هذا يديروا 10000. وعندنا هذه يقطعوا بها، هاي وين هي، هذو في زوج مع بعضهم، زوج قطع ب 10000، ب 10000 زوج قطع. عندنا كيما هكذا شبح الصفراء، ها موديلات كيما هكذا، الله يبارك ما شاء الله، هذا السعر تاعو يدير 15000. عندنا موديل ثاني كيما هذا، هذا يدير 13000. نتوما تعرفوا الخدمة تاعو، هذا الواحد واش يعرف يدير. عندنا ثاني مدورات، هذو دائرات، كاين ها شكل مدور 25000. عندنا ثاني هذا شكل مستطيل 25000، فيه المربع ثاني 25000 ثلاثة. عندنا ثاني كيما هكا 5000، ها فيهم les motifs، كاين هكذا كاين هكذا، يجي simple منا simple ومنا محبرش. هاوليك هاو فيه المربع، فيه المستطيل، فيه القلب، هذو 5000 طابع. وعندنا موديل كيما هذا الكورنيات هذو، هاهم ليك الكورنيات هذو السعر تاعهم 15000. ها paquet sachet كيما هكا 15000 سيجار. وعندنا هذو الصحونه هذو تاع كان يتنصلوا كان ما يتنصلوش، هذا ما يتنحاوش، وكاين كيما هكا اللي يتنحاو، هذو السعر تاعهم 3 ب 10000. خير واختار ودي للدار. عندك هذا محقن، هذا يعني لكل حال هو محقن، هكا تنحي الورده هذه ويجي مخدم كيما هكا تعمري به القرع تاعك واموراتك. هذا paquet كيما هكا يدير 15000، paquet كيما هكا 15000. وعلى هذو كامل الطوابع، على هذو كامل. وعندنا تاع المقروض، دوك نشوفوا مع بعضنا تاع المقروض، نروحوا مع بعضنا نشوفوا الطابع تاع المقروض. ها ليك طابع تاع المقروض ثاني متوفر بكل les motifs، الله يبارك ما شاء الله. ها كيما راكي تشوفي عندنا فيه بزاف les motifs، هذو يديروا 30000. طابع تاع المقروض يدير 30000، فيه بزاف les motifs مخلطين هكذا، كاين هكذا كاين هكذا، les motifs الله يبارك بزاف خلاص. هذو يديروا 30000، 30000 وخيري 30000، 30000 فقط. ها وليك طابع تاع المقروض 30000. امي الغالية، امي الحبيبة، كما كنتي شتي معايا اليوم درت لك فيديو spécial مجموعة من طوابع تاع الكاطو. راح هذه الايام راح نوفر لكم مستلزمات الحلويات بصفة عامة ان شاء الله، انتظرونا. كما ازيد عندنا ثاني la poche هاي متوفرة، هاي وين هي، هذه دير 38000، اللي يحتاج هذه la poche هاي متوفرة 38000. وغنزيدو نوفر لكم بزاف les modèles. امي الغالية نقول لك شكرا على حسن المتابعة، دمتم في رعاية الله وحفظه، وصحة فطوركم من بعد ان شاء الله. تحية مني اليكم، نقدم تحياتي لصديقي الصغير اشرف وناس الجزار على كل حال، ناس باركه. تحية خاصة لصديقي الصغير اشرف وناس باركه. نقدم تحياتي لجميع الامهات بصفة عامة بدون ما ننساو اي اخت او ام معنا. يعني الله يبارك منا الدوايم اي زاهيه جهة المرام طول. حنزيد نخص لكم فيديوهات spécial ان شاء الله لاشياء كثيرة وكثيره هذه الايام. انتظرونا بجديد اخر، دمتم في رعاية الله وحفظه. صحة فطوركم، مع السلامة.